السلام عليكم يا شهداء كربلاء جميع ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي وابن مولاه. السلام عليك يا غريب الأرواح السلطان أبا الحسن. السلام عليك يا شمس الشموس ويا أنيس النفوس أيها المدفون بأرض الطوس. السلام عليك وعلى أبتك فاطمة المعصومة ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولانا يا صاحب العصر والزمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن ويا شريك القرآن وإمام الإنس والجان. أجل الله تعالى فرجك وسهل الموت على مخرجك وظهورك وجعلنا من آوانك وأنصارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.